السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا. رجعنا لكم هلا بالجو الظريف هذا، انه شلون نساوي شرحات غنم مشوية على الفحم. سهل كثير، ما بده شيء. مكوناته على بركة الله، قولي بسم الله وصلوا على النبي. عنا كليين شرحات غنم تبع كتف بعظمه، مع بصلتين مبشورات ناعمين مع مرقتهم، حاطهم عليهم مشان الطعمة. هاي بدنا نساوي ننعقهم بهالشغلات هاي لتاني يوم مشان نشتغل فيهم تاني يوم الصبح على المشوية. بدنا زيت، نحط شي 4-5 معالق. 1 2 3 4 5. هلا سر طراوة اللحمة هو الخل، فنعقوها بالخل قبل ما تشوها. هي 1 2 3 4. عنا 7 بهارات، نحط معلقة كبيرة. عنا جوز الطيب معلقة صغيرة. ملح بنحط معلقتين صغيرة. وعندنا فلفل أسود بنحط معلقة صغيرة. نلبس كفوف ونخلطهم ونغطي عليهم، نحطهم بالبراد لثاني يوم. بنقلبهم جوات حتى كله ياخذ من البهارات كلها والطعمة. شايفين؟ هي بعظمة، هي تبعت الغنم الكتف. الله يديم نعمه، قولوا امين. هلا بشنا على البراد. نشعل الفحمات. بسم الله الرحمن الرحيم. تقولي بسم الله الرحمن الرحيم. اكون اللهم صل على النبي. ان شاء الله جربوها ببيتكم تعجبكم، تدعوا لنا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.